السلام عليكم. اللي قدامنا ده الوقت يا جماعة كاسيت سانيو، كاسيت راديو سانيو. مشكلته انه صوته واطي، صوته واطي جدا، يعني ما فيش يكاد اللي هو ما يكونش فيه صوت. فاحنا دلوقتي هنفتحه ونشوف ايه مشكلته. هو طبعا اول ما هنروح لمفتاح الفوليوم. ممكن يكون مشكلة في مفتاح الفوليوم. احنا دلوقتي فتحنا الجهاز، ماشي، وشفت لقيت اللي فيه ايه تقريبا حد مصلح قبل كده وما عرفش يوصل ايه للمشكلة، ما عرفش يوصل للعيب. وفي كوبري معمول اهو. أنا ما اعرفش اساسا اذا كان الكوبري ده هو اساسا موجود فيه، ولا الصنايع اللي كان شغال فيها والمهندس اللي كان شغال فيه هو اللي حطه. عموما هنعرف. انا دلوقتي هنغير. طبعا انا حاولت المس على اللي هي على مفتاح الفوليوم، بس مفيش تغير في الصوت. يعني معنى كده الاحتمال ما يكونش المشكلة في مفتاح الفوليوم. بس عموما هنغيره يعني عشان نبقى ايه في السيف سايد. نغيره عشان نستبعد اللي هي مشكلة مفتاح الفوليوم وندور على ايه مشكلة تانية. دلوقتي انا بشيل مفتاح الفوليوم اهو. تمام. مفتاح فوليوم تاني اهو جديد. طبعا انا غيرت اللي هي المفتاح الفوليوم بس مفيش اي تأثير خالص. يبقى الوقت اللي هي المشكلة التانية اللي احنا ممكن نشك فيها اللي هي المكثفات اللي حوالين ايس الصوت ده، ايس الصوت. ماشي. فنحاول ان احنا نغير المكثفات ديت ونشوف النتيجة هتبقى ايه. طبعا في بعض الاحيان بيبقى انا قابلنا قبل كده اجهزة الصوت بيبقى واطي فيها، بيبقى من ايس الصوت نفسه، مش من المكثفات اللي حواليه. يعني كنت غيرت الايس الصوت نفسه والصوت رجع تاني كويس. فاحنا الاول هنبدا ايه نستبعد المكثفات، فنغير اللي هي المكثفات اللي حوالين الايس الصوت. وبعد كده لو لقينا مفيش تعدل في الصوت، مفيش تحسن في الصوت، يبقى في الحالة ديت ايه نغير ايس الصوت. طبعا الواضح هو من الصوت اللي فعلا هي كانت ايس الصوت، اللي هي مش ايس الصوت، اللي هي المكثفات. ماشي. نحاول بقى سامعين الصوت يا جماعة؟ بدأ فيه ايه صوت اهو. خلاص، يبقى هو كانت المشكلة في المكثفات اللي حوالين ايس الصوت. دلوقتي يا جماعة نفتح الفوليوم اهو. الصوت عالي اهو والسيجنال شغال كويس. الحمد لله. والوقت يا جماعة بعد ما عملنا الحمد لله عملية تصليح، نبدأ بقى ايه اللي احنا ننضفه عشان نرجعه لحالة المصنع بتاعته. هتشوفوا الوقت بعد ما ننضفه هيبقى شكله ايه. خلاص. والوقت يا جماعة نبدأ نشوف اللي هي الكاسيت. ماشي. الواضح طبعا اللي هي السيور بتاعته ايه طايرة مقطعة. فاحنا ايه حتت بقايا منها. فاحنا بالوايم كده ممكن نجيب ايه مقاس السير اللي كان متركب. هو بيبقى فيه سيرين، بيبقى السير هنا بيتركب هنا، ومن جوه اللي هي الحدافة اسمها الحدافة ديت. والسير برضه من الموتور بيبقى على الحدافة على الكبير.
يعني السر اكبر من التاني. احنا جبنا سرين اهمت اهو، ده واحد وادي التاني. ماشي، حاول احنا نركبهم. ده هيركب من بره كده وهركب من جوه. هنركب من جوه الاول اهو. ادي السر اللي من جوه هو ركب. ماشي اهو. لسه بقى ايه السر اللي من بره اللي هو هركب ايه من هنا. ماشي، من جوه في المطار عشان ممكن نفك عشان نعرف نركبه يعني. شايفين يا جماعة حالة الجهاز؟ ماشي، شايفين شكله عامل ازاي؟ احنا هنرجعه لحالة المصنع بتاعه وهنشوف ازاي هنعمل كده. ماشي، طبعا انا بستخدم السائل السحري بتاعي ده. لازم نقلبه الاول. ماشي، والسائل ده ما بيأثرش على الكتابة وبيرجع الجهاز لحالة المصنع بالظبط زي ما كانت. لازم نقلبه قبل ما نستخدمه. وعلى فكرة السائل ده ما بيأثرش على الإلكترونيات، ما بيعملش قفلة فيها ولا حاجة. يعني لو نزل نقط جوه على الجهاز مفيش مشكلة، ما بيعملش حاجة. آمن يعني. والوقت نشوف شكله. رجل من الأنصار تنطف لحيته من وضوئه وقد علق نعليه بيده الشمال. فلما كان الغد قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك، فطلع ذلك الرجل مثل المرة الأولى. فلما كان اليوم الثالث قال النبي مثل مقالته أيضا، فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه. قريب من الطريق، تمام، لان بيبقى عليه متابعة كتير. بعد كده بنبدأ نختار تنزل الزرار. والوقت هسيبكم. والوقت يا جماعة يا ريت ما تنسونيش في الاشتراك والشير واللايك. السلام عليكم، مع فيديو جديد وصيانة جهاز جديد.